صباح الفل او مساء الفل عليكم يا بنانيت، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا النهارده مش هعمل اي روتين لان الصراحه الشقه عندي نضيفه يعني كويسه، ومفيش اي مواعين في الحوض. وبجد يعني انا مبسوطه جدا عن سعادتي ان لما تكون كده الشقه رايقه كده ومفيش مواعين. هفطر بقى معاكم، هعمل كوبايه شاي بلبن علشان تظبط اليوم بتاعي، وهاكل معاها كده كيك. هنعمل النهارده فراخ مشويه. انا كنت متبله الفراخ دي بقالها اسبوع وحطها في الفريزر. بجد كل ما تتبلي الحاجه الفراخ او اللحمه وتسيبيها اطول فتره ممكنه بتاكل في الملح بتاعها وتبقى طعمها حلو قوي، وتحس ان كل حته في الفرخه او كل حته في اللحمه بتبقى مطعمه من التوابل والبهارات، وبتبقى طعمها حلو قوي. جربي بجد انك تتبلي الفراخ كده وتقعديها فتره طويله، صدقيني هتعجبك جدا. عملت بقى كوبايه الشاي بلبن وقلت بقى اما افطر كده واشرب. انا فطرت النهارده فطار بسيط، ما حبيتش ان انا اتقل، وابتديت بقى ان انا طلعت الفراخ وسبتها تسيح وعصرت عليها كده عصره ليمون، وهبتدي بقى ان انا هشغل الشوايه. بجد اكل صحي جدا، وواحد اصلا زهق يعني. فكرة ان انتي هتاكلي ايه بكرة وهتعملي اكل ايه دي متعبة، يعني العمايل نفسها مش متعبة، لا ان انتي تفكري هتاكلي ايه، ناكل ايه بكرة. فياريت تغششوني في الكومنت، في كومنت يعني ان انتوا كلتوا ايه او هتاكلوا ايه بكره او كلتوا امبارح، علشان اغش منكم وابتدي ان انا اعمله. هنا بقى خلاص احمد فتح الولع على الفحم، شغل الفحم وانا حطيت بقى الفراخ. دي كانت فراخ بلدي. حبيت ان انا احطها. انا بحب لما اجي اعمل شوي بالذات اعمل الاكل على يومين، علشان نبقى مشغلين الفحم بالمره، و تبقى الكمية يعني كويسة تكفينا يومين. ودوت القرنبيط بتاعي اللي انا كنت عاملاه، بصوا بجد لونه كان طعمه حلو قوي، وكلته بعد 3-4 ايام بالظبط.